بنعكس، مش عايزه اقول ارقام. المواطن يقول لي طب وانا مالي، معدل النمو بيزيد، الحجم الاحتياطي بيزيد، عجز الموازنه، بيقول لك طب وانا مالي، انا في الاخر يهمني انا استفيد ايه. المواطن بيستفيد بان هو يتوفر، يعني انا بقول الدور الاساسي اللي المواطن يشعر فيه، او الدور الاساسي الدوله والقطاع الخاص يقوموا بيه، ان هو يوفر فرص عمل لائقه للمواطنين. هي دي الحمايه المستدامه، الحمايه الاجتماعيه الحقيقيه. حتى لو حضرتك تتذكر ان وقت الاصلاح الاقتصادي، بعد نتيجه الاصلاح الاقتصادي له تكلفه، كل الناس عارفه في جميع دول العالم مفيش اصلاح حقيقي بيتم من غير تكلفه. التكلفه دي للاسف بتنعكس في صوره ارتفاع اسعار يعني بيتاثر بيها كل فئات المجتمع. طبعا الفئات الاكثر تضررا بتبقى دايما الفئات اللي هي دخلها اقل. فبنقول النهارده ارتفاع الاسعار ده لما تم نتيجته بيقل ازاي؟ بيقل عن طريق زياده الانتاج. كل ما الانتاج بيزيد كل ما الفرد يشعر الاسعار تقل، كل ما الفرد يشعر بان هو احسن، وبالتالي الانتاج بيزيد. ده معناه فرص عمل افضل للمواطنين، معناها ان انت عندك دخل اكتر، هتقدر تشتري بشكل افضل. لو حضرتك بصيت النهارده بعد الاصلاح الاقتصادي وبعد ما خدنا الخطوات وحصل تحرير لسعر الصرف وترشيد لجزء من دعم الطاقه، ده انعكس على ايه؟ انعكس ان انا النهارده بقيت حجم الصناعه عندي زادت، حجم الانتاج الزراعي عندي زاد، حجم الواردات بتاعتي قلت. بدل ما كنت بستورد، انا كنت بدعم السلع اللي جايبها من بره. ده ضد انا كنت متحيز ضد المنتج المحلي. صحيح. فمش معقول ان انا النهارده ابقى بجيب السلعه من بره بسعر ارخص وادعمها وضد المنتج بتاعي. فانا النهارده كمصنع، طب هصنع ليه؟ فالحقيقه ده كان يعني ضد الصناعه الوطنيه، ضد الانتاج الوطني. فكان طبيعي ان انا اطلق احرر سعر الصرف، ان انا ارشد دعم الطاقه، لان كان جزء من دعم الطاقه كان بيوجه ايضا للفئات الاغنى في المجتمع. وبالتالي كان مهم قوي ان انا اعوض، اخد بقى جزء من الدعم اللي انا رشدته، اخد الوفرات اللي تمت بالده، وان انا اوجهها الى المواطنين الاقل دخلا في شكل حمايه اجتماعيه. زودت لهم دعم بطاقه التموين، او ان انا زودت دعم تكافل وكرامه. ده مهم جدا اقدم برنامج حمايه في فتره الاصلاح الاقتصادي اللي هو حصل له تكلفه مباشره، ولكن انا برجع اكد الحمايه الاجتماعيه الحقيقيه، ان انا اوفر فرص عمل لائقه للمواطنين، واللي هو بدا. حضرتك يمكن قلت انه في انخفاض لمعدل البطاله. بالظبط، في انخفاض، في زياده في معدل التشغيل. غير كافي، انا مدركه بده طبعا، انه غير كافي لسد احتياجات المواطنين، لسد ان حضرتك كل سنه بيتخرج من عندك 750 تقريبا الف خريج. لو حضرتك خدت عليهم مجموعه من البطاله اللي متراكمه قبل كده، فيبقى النهارده انا كل شويه باخد منهم شويه، فاقدر ان انا اعوض حجم البطاله، او اخفض من خفض من نسب البطاله، او اعوض زياده في نسب المشتغلين. فطبعا حصل، وشويه بعد شويه هيبقى في كل ربع هيبقى في زياده وتحسن في معدلات البطاله. طيب، واحنا بنتكلم عن تجربتنا في الاصلاح الاقتصادي